ما ربحنا لا في العيد لا في عاشوراء. رابحين كاسرينكم، خاسرين كاسرينكم، ما ربحنا والو. على الاقل العصابة القديمة كنا شوية ننتقدوهم شوية، بصح كانت شوية ديكور، احزاب سياسية تهدر وصحافه اخراوين حبيت ودبر راسك واهدر وقول وكذا كذا، كاينه قايطه والبندير وناس تسرق وناس تنهب وكذا وكذا وكذا. واحد بعث لي واحد الرسالة قال لي يا بن زديره، ملي سكروا المصنع تاع عمر بن عمر تاع سباغيتي والمقارون وكذا كذا، قال لك زادت الاسعار. عنده الحق. كي كان عمر بن عمر الفاسد المجرم، لانهم يقولوا عمر بن عمر فاسد ومجرم، OK فاسد ومجرم، بصح السباغيتي كان رخيص، المقارون كانت رخيصة، الطوماطيش رخيصة. دخلتوا لنا عمر بن عمر الحبس وسكرتوا المصنع وما انخفضتش الاسعار، بالعكس زادت اضعاف اضعاف المضاعفه. اذا اين الخلل؟ هل الخلل فيكم انتم اللي جايين تحاربوا في الفساد، ام الخلل في الفاسدين اللي دخلتم الحبس؟ خرجوا قسامهم من الحبس وخلونا نعاودوا نرجعوا الفساد، نعاودوا نخلطوا رب ال domaine هذا ونعاودوا نلعبوا كما بكري. يا سيدي مش محتاجين الجزائر الجديدة سيدي، ما نحتاجوهاش الجزائر الجديدة سي، خطونا سيدي، رجعونا القديمة سيدي. عاود سعود الجزائر القديمة. اي واحد جزائري تسقسي تقول له واش رايك الجزائر القديمة خير ولا الجديدة، يقول لك القديمة. يا سيدي عطيني الجزائر القديمة يا ودي، رجعونا الجزائر القديمة بجاه ربي يا سيدي، رجعونا القديمة يا سيدي. يرحمك يعني حداد ويحيى وطحكوت والفاسدين هذوك سموه العلمي، ويرحمك هذو على الاقل كانوا فاسدين وسراقين ودانهبين الدنيا كما راكم تقولوا، بصح الخير كاين مبزع. راحوا راح معاهم الخير، راحوا راح معاهم الخير والفساد باقي. ها هم رايحين نهبوا l'ANEP وزايدين يجيبوا كمال الغام، هذا رايحين يجيبوه l'Alger Télécom باش يزيدوا ينهبوا الباقي. لكن نقول لهم شحال راح نزيدوا؟ شحال راح نزيدوا؟ عامين، 3 سنين، 4 سنين، راح نزيدوا 4 سنين. الدستور تبدل ولا 4 سنين، يعني 2029 راح نتلاقاو، 28 ديال مش 29، 2029 الى حيانا ربي نتلاقاو. صح يا ويلكم يا شفتوا الزعكه تاع الحلو هذيك، الواحد هكذاك بلادي جدكم غير واحد يشدكم هاك، شوف يشدكم من طرف لطرف.